واخيرا بعد سنتين ونص اجى رمضان بدون حر. تعالوا تجهزوا معايا لرمضان، بدي اروح على مول واشتري قصائم شرائية كتير عشان اعبي البيت، بس مش راح اكون لحالي، لازم يكون معي مشهور واحد. اول مشهور احمد جمعة، ثاني مشهور حسام جمعة، ثالث مشهور احمد اشرف، رابع مشهور ميدو طار، خامس مشهور عمو شحتل. الان اصدقائي بدنا نغلفهم زي هيك. متابعين هاي بدي ارميهم وبدي اجيب واحد من الشارع ينقي. متابعين هاي واحد، يعطيك العافية. اسمع كيف حالك؟ بتتابعنا بتعرفني؟ ايش اسمي؟ ايش اسمي انا؟ احمد جمعة. ايوه احمد جمعة صح. بدي ارميهم وتنقي ورقة، okay؟ هاي يا جماعة حيرميهم بعرفوش، حينقي وحيكون المشهور معي، حيكون بالفيديو، okay؟ يلا بسم الله. هات افتحها بسم الله، انا غلبتك على فكرة كثير. لا عادي. اوه حسام جمعة حيكون معي يا جماعة. بدي اروح على حسام واجيبه معي، يلا. حلقة متابعيني بدي اروح اجيب حسام عشان نروح ونشتري اغراض يعني. صلاة حبيبي محمد، اللهم صل وبارك على سيدنا محمد. وين وصلت دار حسام؟ ما شاء الله تبارك الله. كيف الحلقة؟ ما شاء الله بتغزل يا اخو. هذه دارك؟ وعيب عليك. كيف شريتها؟ عيب عليك. كيف شريتها؟ انا رجل اعمال. من ارباح اليوتيوب؟ كل يوم بطلع أنا ما شاء الله لك سنة على اليوتيوب شريت دار، ولك انا لي سنتين مش عارف اشتري شيء. لا انا بطلع كل في اليوم مليون دولار، فانا رجل اعمال مستثمر. حسام انا بحسد كاش يعني، الله يخلي لك الدار. اخوك نفسه احمد ما عندوش دار. لو مثلا ابوي طردني من الدار وجيت اجي انام عندك تستقبلني؟ لا سامحني يا ابو راني يعني يا اخوان. الدار هذه خاصة فيني، يا سامحني. حسام انا من اول يوتيوب كنت اصور معك برضه، ما كنتش اتكبر عليك. مرات كان يكون اشتغل في البداية، اشتغل وطلع مليون دولار في البداية اخوك كان حالق لك وبصورش معك، انا اللي صورت معه. اشتغل بتصير تطلع مليون دولار في اليوم. يعني مش حتستقبلنا؟ لا. ما بتحكيش معي. سلام. ايش؟ تعال ايه؟ بتهابل حسام قاعد؟ ايش؟ مش انت بتحكي خلاص روح؟ انا بروح. انا هيك بتزعلني واروح اروح حسام؟ طب يلا سلام. حسام يا خوب بتتهابل انت قاعد بتسيبني زعلان واروح؟ عادي، ايش بدك؟ وهينا لقيت اشي احلى من حسام. كيف حالكم؟ الحمد لله. ايش اسمك يا حلوة؟ بتابعيني على اليوتيوب؟ وانت؟ عمر. احلى عمورة. وانت؟ أسيد. احلى أسيد. وانت؟ يوسف. كلكم بتتابعوني على اليوتيوب؟ طب ايش كلمة المشهور؟ والله اشي بيجنن. بتابعوني يا جماعة بس نسوا الكلمة هم. وين باقيين في المدرسة؟ طب بدي اسألكم سؤال، okay؟ 1 زائد 1؟ 2. زكفولة. okay. 2 زائد 2؟ 3. صح، زكفولة زكفولة. 3 زائد 3؟ 6. صح، زكفولة. 0 زائد 0؟ 0. صح، زكفولة. اعملوا bye للكاميرا. أصدقائي المتابعين، أنا وحسام حنتوجه على المول. طبعا أنا عملت قرعة وطلعت أنت بالغلط. أنا كان نفسي يطلع يا أحمد يا أحمد أشرف، أنت بالغلط طلعت. عشان هيك طلع. أنت عشانك محبوب ولا غصب عنك أنا جابك؟ لا لا. okay يا جماعة، فهي أختي بعثت لي رسالة القائمة إيش بدها من المول عشان أعبي الدار في رمضان وأكون عامل هيك قصايم شرائية حلوة يعني. شو شعورك أول رمضان يجي من شو شعورك؟ صراحة حلو. جميل يعني. حلو، لأنه لا في ناس بتروح، لا في جرحى، لا في أي إشي، فيش خوف، فيش أي إشي. والله كفو أبو ران، يلا قوم على المول، قوم. طب اصبر، بدنا نحكي للناس ايش حنشتري. هو لسه في شو اسمه؟ بدي احكيها وحسرع الفيديو يا جماعة، okay؟ بابا جبنة بيضاء، مربى، رز، سيرج، جبنة. دقيقة دقيقة شوي. رز وجبنة، ايش دخل رمضان في الرز والجبنة؟ مش عارف انا. قشطة، حليب، حليب محلى مكثف، ذرة، مشروم، بقسماط. كنت جايب لرمضان coffee mate، coffee mate، معكرونة جميع انواعها، مايونيز، 3000 كاتشب، طحينية، فيمتو. عصير فيمتو. ايش دخل الفيمتو في رمضان؟ ولك عصير بعد الفطرة. تانج مانجا كرتونة، شوربة خضار، شوربة مشروم، شوربة دجاج، حليب ناشف، فحم، كريم، كريم كراميل، كريم ولا كريم، مش مخبز يعني، صلصه فانيلا، قلب زبدة، زي زيت زيتون، بهارات كبسة، بهارات مشوية، بهارات تايلندي، بهارات شاورما، فلفل اصفر، فلفل مبشور، بسكوت شاي، فاين، تعبت، فاين مع طفاين عادي، شامبو، معجون اسنان. عشان حسام ريحته في طب هسه رمضان. دقيقة. عشان حسام في دقيقة. رمضان، عشان حسام في ريحته في رمضان سنانه بضل طالعه، دقيقة فحجيب شوي. معجون اسنان. روني، هسه زينة رمضان شو وضع؟ جاي تتغدى في رمضان بقى، الزينة حاج الاضواء. الفيديو عبارة عن انه بدنا نجهز لرمضان، نجهز ايش بدنا نجيب اغراض. طب جاهز لرمضان والزينة والحبشتكنات. طيب خلص بس بقى. هيك؟ يا سيدي بزين لعيونك يا حسام، تيجي معي على الدار تزينها يعني يلا مثلا؟ قوم. لا مش حطيت، مش لهالدرجة. يلا قوم على طب المول. خلص يلا يلا. على المول يا شباب. بدنا نجري، يلا 1 2 3 يلا. حسام متحمس؟ جدا جدا. يلا يلا على المول، على المول. هاي شوارع غزة الجميلة، هنا متوجهين. ما شاء الله في ناس معلقة هاي الزينة لرمضان. الله ما شاء الله، الناس يا جماعة الخير ماخذة على الوضع، يعني هاي حاطين زينة فوقينا. طلع حسام، أجواء رمضانية جميلة. وقفوا يا جماعة سمعكم صوتي. رمضان جانا وحلمنا، ممكن ما تغنيش. رمضان جانا، رمضان. يا موهبة تستحق الدفن، تستحق الدفن الموهبة هاي. وايضا هذه شوارع غزة الجميلة زي ما انتم شايفين يا جماعة، ما شاء الله. هاي في ناس معلقة زينة طلع يا جماعة، ما شاء الله. هاي في ناس حاطين فوانيس يا جماعة عشان يعلقوها. رمضان هذول يا اخو. ايه؟ فوانيس رمضان. فوانيس اول مرة صح في سمع، دير بالك كده. هاي سيارتي يا جماعة بس انسرقت مني. وهي زي ما انتم شايفين اجواء غزة. انت ابو ران المشهور؟ انت؟ والله على فكرة أنا بتابعك من أشد معجب، مش صح؟ أنت تبع إشي بجنن. صح. والله أنا من أشد معجبينك. حبيبي والله. من أشد معجبين كلمة إشي بجنن. حبيبي والله، أنت بتفانز اللي بتعمل لي like. بس أنا تايه في المكان هذا، ممكن توصلني ل في مول هنا بيحكوا عليه؟ فيش أي مشكلة. okay. طب يلا يلا، وين الها؟ بتضلك يمين بشمال، بعدين بتضلك يمين، بعدين بتضلك عدل عدل، بلاقيك في شارع، بتخش بالشارع بتروح يمين، بعدين بتضلك شمال، بتسأل وين المول بيدلوك. okay اصدقائي، شوي بنوصل المول. حسام متحمس صراحة كثير بالقيادة. حسام امانة الله هذا اليوم بالذات اللي انا مطلعك فيه، انبسطت ولا تسليك كله؟ احكي لي عادي. جدا، انا من اسعد الايام بحياتي هو هذا اليوم. يا اخو انا طاقة ايجابية، انا طاقة ايجابية. انا كنت قاعد ببجي في امان الله الا هوب ابو راني برن علي بدي اصور معك، فسبت كل يا اخو انا الببجي بدي والدنيا عشان انا اصور معك. انا بدي اصور معك شن ميت اصور معك. انا عشان عملت قرعة بين المشاهير ومن بدي ونقيتك، يعني طلع اسمك انت. يعني من بين فيعني خمس مشاهير ما لقيتش المفروض غير أنا تسجد، يا أخو. المفروض تروح تركع لربه وتسجد وتشكر ربه انك انا طلعتك معي. تفكرش ان انا بطلعك، بعدين مش هطلعك معي اصلا. وكيف حالك يا حسام؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله. إيه كيف شركاتك واعمالك ان شاء الله؟ الحمد لله، ماني جديد شريت عمارة زي ما بتعرف وزي ما شاء الله حسام. طب بدكش تحكي لنا عن التداول، كيف بتطلع مصاري حسام؟ يعني لو تعرف السوق كويس بتطلع مليون دولار في اليوم. انت بتطلع مليون دولار في اليوم صحيح؟ حسام، انت سمعت انه انت لك جيب خاص وحرس شخصي جيب خاص. مالك يا زلمة؟ جيب G Class بتعرف. جيب G Class هذا بعرف، جديد. هذا كنت اشوفه على افلام. صح. عندك جيب G Class؟ يا حسام عندك جيب G Class؟ عيب عليك. طب جيبه يوصلنا، ليش بتمشي ماشي قاعدين؟ لا يا اخو انا بمشي مشي عشان التمارين، انا عشان بمرن رجلي. بتمرن رجليك؟ ولا حتفكر انا بجيبه عادي هلقيت. اقسم بالله ما شاء الله، اللهم لا حسد. يعني قد ايه عمرك انت حسام؟ يعني عمري 36 سنة بتعرف. 36 سنة وعندك كل هذا ما شاء الله حسام. والله اقسم بالله بتعرف فخور بابن بلد. هات حضر حضر انه انك رجل اعمال. راسي. حبيبي والله حسام. احلى حسام. سلموا على الجمعة انا اللي بقول لكم. حاضر. انت مشهور. عيب عليك. معك مصاري مشهور ما شاء الله. ملياردير. الله الله يخليك لاهلك. بس ما ينفعش انزل على الشارع معك، بدك حارس شخصي. بحكي رسمي، يعني انت ممكن يسرقوك الناس، يهجموا عليك، يخطفوك. يا اخو انا محبوب بين اولاد بلدي، فمستحيل اسوي اللي شيء غلط، انا بثق في اولاد بلدي. عيب عليك. عيب عليك هذا الكلام، يعني عيب عليك. هو بس بعرف يا جماعة انا زهقتوا بالكلام، بس ايش بدنا نسوي يعني؟ هيك الفيديو بده برم، نضلنا نبرم. وهنا وصلنا المول يا جماعة، ما شاء الله تبارك الله. هاي عاملين زينة ورمضان واجواء ومظبطين الدنيا، عايشين اجواء رمضان. هاي عاملين زينة ما شاء الله. ايش هاد تمثال؟ هاي عاملين تمثال يا جماعة ما شاء الله زي ما انتم شايفين. هاي المول. معلم انت حقيقي ولا تمثال؟ مرحبا. رمضان جانا وفرحنا. يلا خش حسام، صلي على النبي عليه الصلاة والسلام. حسام لازم نجيب سلة عشان نعبي الاغراض، تمام؟ يلا. ايوه هيك جاهز ما شاء الله، يلا توكل على الله. حسام وقف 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 وقف، ما تفضحناش. بدي اياك ترفع راسك، بدنا نجيب كل الاغراض ونروح. حسام اول شيء حنجيب البهارات. يلا. لازم نخلص البهارات، يلا. والان حسام يتوجه الى قسم البهارات، هاي قسم البهارات يا جماعة. هاي البهارات كلها. معلم بدي بهارات كبسة وبهارات مشاوي، بهارات تايلندي، بهارات شاورما، فلفل اسمر، فلفل مبشور. حسام بكفي هبل، بدكش تلعب يا زلمة. طولك صغير يا زلمة، تلعبش فيها. هذه معمول عشان حاجات، مش عشان تتهابل فيها. بعدين بخليهم يطردوك من المول، بخليهم يطردوك. ولا كلمة. ولا كلمة. بعدين هبل، اجل حسام، اجل. طيب ولا خش كلمة. تهابل، خش تهابل. وهيك خلصنا يا جماعة، بنحط البهارات في السلة. تقريبا هدول يا جماعة بهارات مشاوي، لانه اغلب الاكل حيكون مشاوي، شاورما، كباب، زي هيك اشياء. ان شاء الله شاورما وكباب قلت لي. ولا كباب، بدي اعز حالي، ايش تفكر حسن؟ فكرني زيك بخيل؟ ولا كبران، هي مربى للسحور. مربى ياكل للسحور مع الجبنة عشان اشي خفيف، صح؟ صح. بران نفسك بالشاورما؟ إيه صراحة. أبراني وهاي جبنة متلتلات برضه للسحور. مش للسحور، هذه الجبنة عشان السمبوسك. سمبوسك. سمبوسك ولا سمبوسة؟ سمبوسة يا اخو، سمبوسة. أنا بسميها سمبوسة. يا اخو سمبوكة. سمبوكة؟ ما شاء الله بتعز نفسك يا براني. عشان السمبوكة. عشان السمبوكة. احنا بنسميها بغزة سمبوكة، مش بسموها ببلدكم، اكتبوا لي بالتعليقات. سميها بغزة سمبوكة. ما شاء الله براني، كراتين كراتين عصير. يا اخو عصير مش موفي معك باكيت وباكيتين زي هيك كراتين. طب يا اخو ما شاء الله يا اخو بتعز نفسك يا اخو، بتعز نفسك. ما شاء الله وجبنة مربعات كمان. خلص صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. بس يعني يا اخو ايش كله؟ رمضان يا اخو بحكي لك. ما شاء الله ما شاء الله، رمضان شهر الخير يا براني. شهر الخير، شهر الخير. حسام لي ساعة انا بشتري، اشتري شيء. هذه معلومة بدي اعطيك اياها. شو؟ تعرف انه الفول لقيت الاكل الطبيعي بقعد في البطن من 5 ل 6 ساعات. الفول بيقعد 10 ساعات في البطن، عشان هيك هو شيء اساسي. على فكرة هذه معلومة جديدة، لا, لا تخرج من المقطع قبل ان تقول سبحان الله. فشيء اساس للفطور، فلازم تحط فول يا فول. حط فول، حط فول حسام. اساسي. اجيب لك كراتين فول عادي بجيب يا اخو. يلا تفضل حسن كمل. خبص خبص يا اخو خبص يا اخو. كاتشب ومايونيز وخردل يعني للشاورما للبرجر وللشيء، صح بزبط. والله كفو يا حسام، ما شاء الله ست بيت شاطرة. وهي قسم الاجبان ما شاء الله يا اخو. مش ملاحظ انك اشتريت جبنه ليوم الجبنة؟ طلع طلع دقيقة علي طبعا دقيقة اصبر. وين جبنه صفراء 15 وحده على جبنه، وجبنه من هاي، وايش كمان جبت؟ وجبنه مثلثات، وجبنه فيتا. يا اخو ايش في؟ على السحور لازم نجيب جبنه. جبنه للسحور يا okay، بس مش لهالدرجة. خذ كمان يعني ما بايظة الدنيا. ايوه خذ كمان جبنه كمان يا هاي. دافع الشكل من جيبتك يا اخوي، هاي كمان يا اخوي. ايش كل هذا جبنه يا زلمة؟ وحد الله. حسب حل عني. هاي وصلنا قسم للرز. شيء اساسي كمان يعني لازم رز، رز للرز والدجاجه. ها هاي كيسين يا اخو. زود رز يعني، رمضان على الابواب، رمضان كريم يعني يا اخو، رمضان كريم يا خلص كل هذا مين دافع؟ رمضان كريم والله على السكر يا سكر. انا سكر يا جماعة، بس اضطريت انا اجيب سكر يعني، بعرف انه ماشي يا اخو. طب ما اصبعك بكفي يعني، حط اصبعك في الشاي بتحلى يا اخو. رجعوها. ايوه هيك احسن يا اخو، كويس. okay يا جماعة وصلنا قسم الزيوت. هات حسام سيرج. اجيب سيرج يعني؟ يا اخو مش حيوفي معنا هذا. هات هذا كمان. لازم لازم يعني رمضان شهر شو اسمه؟ الخير. ايش بدك زيت كمان؟ بجيب لك زيت يا اخو. هادي زيت زيتون، هات وحده زيت شيء اساسي. تمام يا حسام. اسمع هات كمان وحده من هذه، هات 3 جرام. ما شاء الله يا وش تفكري غنم ولا كمان مليونير انا. وهنا قسم المنظفات عشان تنظف حالك في رمضان، بدل ما انت هيك. نظف حالك ابو راني، هاي الشامبو. طول عمرنا نظيف. لا، في رمضان مخصوص لازم تنظف حالك. ما شاء الله قسم المتنظفات. ايوه هات شامبو ابو راني، ها هات شامبو. انا بحب هذا. بحب هذا الشامبو. وهي وصلنا معجون الاسنان وفراش الاسنان عشان حسام بده يشتري، عشان في رمضان ريحة تمك تطلعش. صح. فهمت؟ حط حط حسن، حط فضحت، حط. الله يسامحك، الله يسامحك ابو راني، ابو راني. إيه هاي بامبرز يعني لو ما عندناش اطفال في الدار. يا اخوي انت شو بتسوي طب؟ تهابل قاعد. بامبر عشان تصير تل. وبعد ما البس بتهابل قاعد كيف وانا تصير عندك؟ يا اخو بامبر. حسبت في الكاميرا الحين عندك. ابو راني اهم اشي لرمضان. صراحة ما بحلي رمضان. ما بحليش رمضان يا جماعة غير التمر يعني. وايش؟ التمر وايش؟ والسمبوسة. السمبوسة، سمبوكة يا اخو، سمبوكة، سمبوكة، سمبوسة ايش يا اخو؟ عيب عليك. بس السمبوكة راح اشتريها مش هالقيت قبل رمضان بيوم. ليش؟ لانه شو ليش؟ ليش؟ حبتخرب. اقنعتني. لازم قبل رمضان بيوم. اقنعتني. وهيك بنكون يا جماعة شرينا كل شيء. حسام متحمس متحمس للحساب. يا اخو اقل شيء 500 دولار هدول. ما شاء الله، لا ان شاء الله بيطلعوا اقل، ان شاء الله بيطلعوا اقل. قدم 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 حسام، قدم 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 حسام، قدم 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 حسام. اقف طابور، اقف طابور رايح، ولك وين رايح يا هبال؟ اقف طابور هان، اقف هان، كم يروح الطابور؟ هاي مكان الحساب هان يا جماعة. حسام تخافش من السعر يا اخو، انا اللي حدفع المصاري مش انت. وشو بقى سخنت؟ مصاري مصاريك عيب عليك يا اخو، انا اللي حدفع، تهبل، حاسك بدك تموت، انا اللي حدفع كل هدول مش انت. حسام اذا بتتوقع قديش بيطلعوا هدول بالضبط؟ بالشكل ولا بالدولار؟ بالدولار. بالدولار 400 500 دولار. 400 500 دولار. انا بحكي هدول من 200 ل 300 دولار. 400 دولار عم بقول. طب بدك بتشوف. اسمع، اذا بيطلع كلامك صح الك 100 دولار مني. اسمع اسمع ايش؟ الك 100 دولار اذا بيطلعوا صح. قدها؟ قدها. الفاتورة طلعت يا جماعة 1098 شيكل. حسام امسك الجوال دقيقة. يا اخو طب الحساب يا معلم ابو راني، ابو تعال حساب يا ابو راني، الباب مسكر، تعال حساب. ولا هاي الحساب من هان معلم. يا معلم. الحمد لله حسام مش انا ولا الزلمة. الله يخزيك. ايش بتسوي حسام؟ ايش جايبك؟ الله يخزيك. ايش قال لك؟ الله يخزيك ابو راني. ايش قال لك؟ قال لي شي شي شي، شفتك فكحت فكحت معاك. وين الاغراض؟ حطوهم بغاد الاغراض؟ حطيتهم بغاد وشردت. طيب يلا تعال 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 نشوفه. ايه يا جماعة الخير، يعني نحط الاغراض عشان نروحهم على البيت. طلعوا ما شاء الله قديش شرينا اغراض. وين يا عمو؟ حالك؟ سكر سكر ابو راني، سكر. خلاص. رمضان كريم ابو راني. ويا احد متابعيني والله اشي بجنن. والله انت بتجنن. تعرفوا يا جماعة انا اكثر انسان بحبه في كل حياتي حسام، من كثر ما بحبه بدي اروح اعزمه على شاورما. والله ما شاء الله، والله مش عارف شو كنت اتغدى اليوم لولاك ابو راني. مالك يا حسام؟ اذا اخوك احمد مش سائل عليك انا بسأل عليك، انا معاك، انا اخوك، احضني. على راسي يا ابو راني، على راسي. حسام، مين بتحب اكثر بدون كذب؟ انا ولا اخوك احمد؟ الصراحة صراحة احكي عادي. ولا واحد. بدي اعزمك على شاورما. ابو راني امشي. بدي اعزمك على شاورما. مشكلة يا اخو، هي الشاورما تعتبر بالحب يعني؟ هي لازم احبك. من قلبي يا حسام بحكي لك اياها. وهنا وصلنا مطعم الشاورما انا وحسام. تفضل يا حسام، تفضل تفضل يا حسام. هاي يا زمان انا بحب اموت فيك يا حسام. يلا ما شاء الله، وش عشان تعرف كيف يا حسام طلع. محل راقي. طلع ولك جابك على شلالة. تفضل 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 يا اخو عادي. مشكلة اصبح يا اخو. يا اخو انا حاس عارف انه نفسيتك تعبانة اخر فترة، فوديتك على شلال. اصبح يعني عادي انط، عادي انط. طب انط حسام عبل ما يجي الاكل اقف اصورك. صورني. اذا ما طلع محلى المنظر اقف. على الخشب. سمعنا. انا بحب تكون دائما انيق انت. خليك. حسام اضحك يا حسام، اضحك يا زلمة، تفضحناش. الشمس سطلتنا. حسام خد شوف الصور. شوف. مالك يا حسام؟ بقصرش فيك انا. حلوات؟ عيب عليك، حادف على السريع. ليش؟ ولك لي ساعة بصور فيك يا زلمة، طب قدرني. حسام تكذبش على المتابعين. اخر مرة واحد عزمك وقت ايش؟ ولا حد عمره عزمك، ولا حد اصلا بيطلع بخلقتك. يعني هذا اليوم لازم نسجله بالتاريخ. صح. اني انا ابو راني عزمني على شاورما. والله ما فيش. راس ابو راني، ليش كنت اتغدى لو ذاك اليوم؟ يعني لو كنت اتغدى عدس اليوم لولا ربنا سبحانه وتعالى ثم انا تصدقت عليك وجبت لك هنا شاورما. الله الله ينصركم اهلنا بغزة. حبيبي حسام. حسام امان الله مبسوط اني عزمتك. تجزل اهلي يا زلمة. يا اخو مش زلة يا اخو، عادي، بس احنا مشاهير، احنا لازم ننزل على النت كل اشي، كل اشي بنعمله، يعني ما ينفعش نكون كذابين. يا اخو لا، انا بديشك تعزمني، لا انا اللي بدي اعزمك. تخربش علي، تخربش. خلص. انا صورت المقطع لان انا عازمك، تخربش الفيديو. ايوه تمام. حسام يا اخو اقف دقيقة، اخر مرة، اخر مرة بس اقف، بدي اوديك على طش، هات ايدك. خاف يا شيخ. يا اخو فاهم والله. يا اخو خليك، ولك راحة نفسية، بس خليك. هايكو شاهدين يا جماعة، شايفين؟ جبته وين؟ على المالديف، طلعوا بحر نهر المالديف هذا يا جماعة، طلعوا. نهر طلع. النيل يا اخو، نهر النيل. وهي الشاورما وصلت يا جماعة الخير، هيكم شاهدين. هينا عزمت حسام. الي يا اخوان بخطط في العزومة هذه اكثر من اسبوع كامل. انا كل شيء بعمله لحسام، يعني انا مستعد هلقيتها لو معيش مصاري اتداين، مستعد اشحت، يعني المهم حسام ياكل وينبسط، لانه حسام يا جماعة الخير انظلم بطفولته، انظلم، وانا يا جماعة الخير راح افرحه بطفولته وراح اعمل له كل شيء. اذا اخوك احمد بدوش يعزمك انا بدي اعزمك، لكن لازم تضلك ما تنكرش ان انا عزمتك يوم من الايام. يا اخو اصبر بس اخلصك احكي للناس واوثق لهم الاشي اللي بصير، بعدين بناكل. متابعيني، حسام زي اخوي الصغير، وحسام يا جماعة الخير انا بحبه كثير، يعني فيش مصلحة بينه وبينه، لا بالصح انا اشهر منه، وهو يعني بصف على جنب قبالي في المتابعين، بس خلص زي اولاد يعني. نقول شو زي ايش؟ متابعيني، هاي حسام بده ياكل، يلا كل كل يا اخو، لا بدك تاكل يا اخو بقوم بروح على البيت. شو بتروح؟ انا بدي اكل. بس الكاش انا قاعد، بس كل يلا. يلا كل. ايش كيف طعمه زاكي؟ لا. يا اخو دافع حقها 12 دولار، بمسكك برجع الوجبة هلقيتها. احكي زاكي ولا مش زاكي؟ حسام احكي زاكي. متابعين هو عايش لو انا برميها، ليش تاكل فيها قاعد؟ شو ليش؟ عشان نعمل ربنا حسام امان طلع بتلاقي احسن مني. شو مين احسن مني؟ يلا هاي قدام مين احسن مني؟ اخوك احمد ولك ما عبركاش، اخوك احمد عمره عزمك على البيتزا؟ هو لا بيعزمك ولا بزلك، انا ماشي بعزمك، انا بزلكاش على فكرة. احنا لازم نوثق للناس. انت لما تصحى من النوم لازم تحكي للناس ان انا صحيت من النوم، ما ينفعش، لازم تحكي كل شيء وتوثق كل شيء. اذا دخلت الحمام متابعين انا دخلت الحمام، لازم كل شيء توثق لهم. فيش الحياة هيك، انت مشهور قد حالك، لازم تحكي للناس كل شيء، بزبطش. لازم تتبع معهم اول باول. حسام الجوال برن، بدي اكلم. okay؟ الو. يا اخو بدي اكلم بس المكالمة وارجع دقيقة بس. يا قلبي وين؟ المتابعين اسمعوا اسمعوا على السكت. حسام هاي مش شايفني تمام؟ متابعيني. هي حسام حسام شو؟ يا اخو ايش في قاعد بكلم، اصبر دقيقة بالشارع. يلا نهيني طيب. طب ماشي كل انت روح. طب تعال حساب يعني. يا عم ماشي روح كل هيني جاي دقيقة. حلال وحرام يعني. يا اخو ماشي كل بس بدي اكلم وارجع بسرعة. ماشي. متابعيني بدي اكل مع حسام وبدي اشرب، بدي انبسط وبدي اطير من الفرحة، واخر شيء اقول بدي اروح على الحمام واشرب، okay؟ هذه اقوى غدرة في كل التاريخ. يلا متابعيني. ها حسام صدقت؟ شفت شردت؟ قلت لك قاعد بكلم مكالمة. يابا هيني شوي وجاي، okay يلا سلام. كلمت ابوي يا اخو، مستحيل اغدر فيك يا حسام واشرد، انا اشرد اعوذ بالله. بعد الاكل بس عشان لا لا بدنا ناكل ونروح اصلا. اصلا المبلغ قليل 50 دولار اظن ولا شيء. طيب. وهيك يا جماعة خلصنا اكل، انا مش قادر اكمل، حسام كمل هادم. حسام قيم لي البيتزا من 10. انا بعطيها عادي احكي حسام تخجل. 8. انا صراحة يا جماعة الخير على السكت بدي احكي ما عجبتنيش، بقيمها 6 من 10. بطني صار رجال، اخش الحمام على السريع، هاي جاي بس دقيقة. كمل كمل مع المتابعين، كمل كمل. طب تاخذ جوالك، بدك تروح انت من غير جوال؟ انك ذكرتني بجوال، هايني جاي حسام. Yes، الخطة نجحت. متابعيني انا يا اخوان كنت بدي اعزم، بس خلص ظروف يا جماعة. حسام مشان راح. متابعيني امانة الله ادعوا لحسام ربنا يفك اسره من المطعم، الله يعلم ايش سووا فيها لقيتها. وهيك بكون خلص المقطع، ان شاء الله يكون عجبكم متابعيني. اذا بيصل هذا المقطع 20,000 like اليوم متابعيني راح اعمل اكبر فانوس رمضاني في كل العالم. اعمل like اشتراك، والله الفيديو اشي بيجنن. السلام عليكم.